الخالق الذي أباح النكاح للناس وحرم السفاح لهم، وأصلي وأسلم على النبي الأمي الطاهر الصادق وعلى آله الأطهار وأصحابه الأبرار، وبعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع. حضرة رئيس المجلس المأمون وسادة الأجلاء، أنتم تعلمون أن الله تعالى أباح النكاح للناس كما ذكر في القرآن المجيد: فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع. وحرم السفاح والزنا كما ورد في الكتاب العزيز: ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشا وساء سبيلا. هذه حقيقة واضحة أن الله تعالى حكيم جواد، وأعمال الحكيم تتضمن الحكمة والفوائد، وهو يأمر وينهى بحكمة بالغة. وهو أمر النكاح لأن النكاح مشتمل على فوائد جمة، ونهى عن الزنا لأن الزنا جالب كثير من البلايا والذنوب. لذلك رغب الله الناس وحرضهم على النكاح، وحرض النبي المختار صلى الله عليه وسلم أيضا على النكاح. جاء في الحديث النبوي الشريف أن النكاح من سنن النبي سيد الموجودات صلى الله عليه وسلم. إن النبي صلى الله عليه وسلم نكح وأمر الصحابة والمسلمين بالنكاح، فقال: النكاح من سنتي. وقال في موضع آخر: فمن رغب عن سنتي فليس مني. فإن أعرض رجل عن النكاح ولا يمتثل بأمر النبي المحبب لدى الرحمن وخلق الرحمن، فهو يعرض عن الله ووده وعن طريق النبي صلى الله عليه وسلم وحبه، فهو يعرض عن طريق الرحمن ويركن إلى طريق الشيطان. ألا تعلمون أن النبي المحترم صلى الله عليه وسلم يخرجه من فئته الخاصة ويحذره من الزنا والفحشاء، لأن مرتكب الزنا والفحشاء يميل إلى عدو الإنسانية الذي أخرج جد الإنسان أبانا وجدنا آدم عليه الصلاة والسلام من الجنة ونعيمها. فعلى الإنسان أن يميل إلى الرحمن ولا يركن إلى الشيطان، لأن الشيطان سيقوم يوم القيامة للإنسان: إني كفرت بما أشركتموني من قبل إن الظالمين لهم عذاب أليم. فيا أيها المسلمون، اجتنبوا عن هذا الفعل الجانب الحد الكبير، ولا تركنوا إلى الذنوب والمعاصي، ولا تركنوا إلى الذين ظلموا أنفسهم وروحهم. اركنوا إلى الطاعة والعمل السديد، اركنوا إلى الصلاة والزكاة، اركنوا إلى الرحمن الرحيم. أيها الناس الأزكياء، قوموا لله واقلعوا هذه الذنوب. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.